هونج كونج مدينة ما بتنامش أبدا. في وقت متأخر بالليل شرطة هونج كونج بيجيلهم بلاغ عاجل جدا إن في سطوة على بنك، وهو عصابة غامضة اقتحمت خزنة البنك. ولكن المفاجأة إن بعد ما الشرطة بتراجع التحقيقات بيكتشفوا إن العصابة ما لمستش غير صندوق أمانات واحد بس، والأغرب من كده إن هو مش دهب ولا ألماس ولا فلوس، ده مجرد كشكول مكتوب فيه شفرات غريبة. مالك الصندوق ده كان شبه مجنون. ليه؟ عشان الكشكول ده كان فيه الباسورد بتاع محفظة الكريبتو بتاعته، وده كان نص الباسورد فقط، لكن النص ده لو وقع في ايد حد غلط اكتر من 500 مليون دولار كريبتو بقوا في خطر، هيختفوا في ثانية الا ثانية. بس تحويل المبلغ ده مش زي انك تبعت فلوس على فودافون كاش، الموضوع معقد جدا. وهنا بنروح للهدف التاني، شركة إدارة أصول رقمية موجودة في الدور الرابع في مبنى شكله عادي جدا. الشركة دي محتفظة بنص الباسورد التاني وكمان أصول رقمية لناس تقيلة قوي. العصابة بتقتحم المكان وبيفتشوا في قواعد البيانات، وفجأة بيلاقوا حاجة ضخمة ومدفونة في وسط الداتا بتاعتهم، باسورد بتاع ملياردير أسطوري. الراجل ده كان CEO لأكبر منصة تداول كريبتو في كوالالمبور، سرق حوالي مليار ونص دولار كريبتو واختفى. بعد فترة لقوه ميت في ماكاو بطريقة مريبة جدا، والإشاعة بتقول إنه زور موته لأن المليار ونص دول عمر ما حد عرف يلاقيهم لحد اللحظة دي، ولا حد كان شاكك إن الفلوس دي كانت موجودة ومستنية اللي ياخدها. وهنا بيجي شخص اسمه سايمون، وده مسؤول عن التكنولوجيا في العصابة. بيقرر انه لازم يقعد دقيقة زيادة وينسخ الباسورد كامل، ولكن بتحصل مشكلة. المشكلة ان الشرطة هتوصل خلال 5 دقايق، والخطة الأصلية كانت ضربة سريعة بمجرد 3 دقايق ويمشوا. الدقيقة الزيادة دي خطر جدا وهتعرضهم كلهم للخطر، بس باقي العصابة بيتحمسوا وبيوافقوا. وهنا بنيجي اللونج اللي هو قائد العصابة، هو عارف انه مش هيعرف يمنعهم، فبيقرر يقعد ويغطي عليهم. والشرطة بالفعل بتوصل عند باب الشركة، ولونج بيزعق فيهم وبيقول لهم اطلعوا حالا، وهم بيقدروا ان هم يهربوا وبيركبوا الاسانسير. بس فجأة بيخبطوا في الشرطة وش لوش، ولكن الشرطة ما كانتش تعرف هويتهم ولا يعرفوا شكلهم اصلا. لو ده لان سايمون كان مغير كل تسجيلات الكاميرات بصور مزيفة من عنده هو. بيبدأوا مطاردة كبيرة ما بينهم وما بين العصابة، وطبيعي ان الطلوع بالاسانسير بيبقى مصيدة، مفيش مخارج وده نهاية الطريق. بيطلعوا على السطح وبينطوا من فوق، والشرطة واقفة مصدومة وهم بيطيروا قدام عينيهم. العصابة بتهبط على سطح كازينو قريب، والشرطة بتدخل تدور عليهم، لكن لما بينزلوا بيكونوا هم مستعدين لكل ده وبيغيروا هدومهم في ثواني. والعصابة بتقدر ان هي تختفي وتتنكر وسط الناس. وبعد اللي حصل ده في مليونير خسر 500 مليون، وده بينهار وبيصرخ في الشرطة وبيمسح بكرامتهم الأرض. ده لأن الفلوس والثروة بتاعته كلها راحت ولا أي أثر. رئيس الشرطة تحت ضغط شديد. في العالم المتطور ده وتقنيات الشرطة قدام تقنيات العصابة، كل مرة الكاميرات يا إما متغيرة يا إما مكسورة يا إما بتعرض فيديوهات مزيفة أصلا. فالرؤساء بيقولوا ارجعوا للأساسيات، الشرطة كانت بتحل قضايا قبل كل الهبل ده كله. الكلام ده يولد فكرة إن هم يرجعوا أسطورة حقيقية من التقاعد، وهو إن دي جونج يرجع وشاو تتكلف إن هي تراقبه. في الأول شاو مش مصدقة لأن الراجل عجوز وهادي ومبقاش شقي زي زمان، ولكن بعد ما بيكتشفها وبينتقد إن هي بتراقبه بتفهم إن الأسطورة لسه عايشة جواه. جونج بيبدأ إن هو يحلل الفيديوهات ويحدد مواصفات العصابة، بيلاحظ إن في راجل كبير وسط شباب، واضح إن هو العقل اللي مدبر كل السرقة دي، لأن هو كمان بارع إن هو يتجنب الكاميرات لدرجة إن حتى كاميرات الشرطة ما جابتش وشه. وده كله من صور جانبية دي جونج قدر إن هو يتعرف عليه. في أواخر التمانينات كان في مجرم مشهور اسمه زاجوست أو الشبح، وده كان ضابط استخبارات أجنبي وقاتل محترف، وكان مشهور بإن هو بيتنكر وكان عنده مهارة القتال بالسكاكين. وهو اختفى سنة 99 والكل كان فاكره إن هو مات. وهنا بنرجع للعصابة مرة تانية ومع واحد اسمه لونج، اللي هو بيكون متعصب على سيمون وبيضربه، وبيحس ان الشباب بيتمردوا عليه، فبيشد سكينة ولسه هيقتله ولكن الباقي بيمنعوه. لونج بيبدأ يحس ان هو بقى عبء عليهم. بعد كده بيجي شاب من افراد العصابة اسمه وانج، وده اكتر واحد مخلص، وده بيعتبر ان لونج ابوه وان هما كلهم ايتام. دي بيبدأ ان هو يقود فريق مراقبة خاص بيه،
وبيجيب ناس عادية محدش يعرفهم، وبيبدأ ان هو يوزع المهام، وبيخلي شاو تختار بس دورها عبارة عن سواقة وان هي تشتري اكل. طبعا بتتضايق وبتدخل خناقة في الشارع، ولكن دي بيلحقها وبيحكي لها عن ابوها. شاو بتفهم وبتتغير وبتغير طريقته معاه، لان هو ما قدرش ان هو ينقذ ابوها. ولكن فجأة اثناء العصابة ما هي في السوق، شاو بتكون هي الوحيدة اللي لونج ما قدرش ان هو يكشف وشها تبع الحكومة، فبتكون هي المفتاح بتاعهم الوحيد ان هي تصوره او تأكد الهوية بتاعته. وهنا بيحصل دروب لما لونج بيشوفها في السوق، ولكن شاو بتقدر تداري وشها في نفس الوقت، وبتقدر كمان بكل ذكاء ان هي تأكد الهوية بتاعته او تصوره. وبتدخل معاه الاسانسير وبيبدأ يشك فيها وبيسحب سكينة، ولكن دي بيتدخل فورا وبيمثل ان هو ابوها علشان ينقذ الموقف. بعدها بيكتشفوا ان في انقسام جوه العصابة. سايمون بيجهز لضربة كبيرة، بيقرر ان هو يهجم على المكان اللي قاعد فيه دي، اللي هي الأوضة اللي في نفس الأوتيل اللي قاعد فيه لونج، وده علشان هما شكوا فيه ان هو تبع الحكومة. ولكن دي وهو فجأة في الشقة بتاعته بيقتحم واحد من افراد العصابة البيت عليه علشان يقتله، ولكن دي بيفضل يقاوم وبيدشملوا في بعض هما الاتنين شوية. ولكن في الاخر بيقدر دي ان هو يسيطر، ولكن فرد العصابة ده بيهرب. بعد كده لونج بيروح الملجأ اللي هما كانوا فيه، وسايمون بيبعت له ناس عشان يقتلوه، ولكن لونج بيقدر يطلع السكاكين بتاعته وبيقدر ان هو يقاتلهم كلهم، وبيقتلهم واحد واحد وبيخلص عليهم. بعد كده بيظهر وانج وبيتواجهوا، وبيقعوا هما الاتنين من الشباك، وده طبعا بعد ما بيحصل ما بينهم معركة كبيرة جدا. ولكن لونج بيقدر ان هو يطعنه في الاخر، وهوانج بيموت وهو في حضنه. فجأة سايمون بيزعل على موت اخوه، فبيقرر ان هو يفجر المكان، ولكن لونج برضه بيقدر ان هو ينجو بحياته. بعد كده الحكومة بتقتحم المكان وبيقدروا ان هم يمسكوا لونج، ولونج بيتوافق ان هو يتعاون معاهم ويسلمهم افراد العصابة اللي معاه. ولكن الحقيقة ان سايمون نجح في الخطة بتاعته وسرق الحساب الرقمي بتاعه. وهنا لونج راكب العربية مع الحكومة وبيقدر يخدعهم ويضربهم، وبيقدر ان هو يهرب منهم. وبعد كده بيواجه سايمون وبيقتله بنفسه، وكده بيقتل كل اولاده بالتبني. في الاخر لونجا بيقرر ان هو يهدد رجل اعمال وياخد 10 مليون كاش مقابل الكريبتو. في نفس الوقت شاو بتكون مراقباه وبتحاول ان هي تستهلك معاه وقت لحد ما الشرطة توصل، ولكن لونج بيقول لها ان انا عارف حقيقتك وعارف ان انت مش بنت الراجل اللي كان معاكي في الاسانسير، وان انت مع الحكومة، وانا عارفكم وكشفتكم واحد واحد. ولكن لونج بيجي في الوقت المناسب وبيحصل اشتباك ما بينهم، وبيبدأوا هما الاتنين يضربوا في بعض، وبيحصل ما بينهم مشهد اكشن من احسن مشاهد الاكشن اللي عملها جاكي شان. وبيفضلوا هما الاتنين يدبوا في بعض شوية حلوين لحد ما لونج كان هيقتل دي في الاخر، ولكن شاو بتقدر ان هي تنقذ الموقف. وبعد كده بنعرف ان لونج خلاص اتقبض عليه وداخل السجن. ولكن القصة ما خلصتش لحد هنا. سايمون وهوانج مش توأم، هما لسه ليهم اخ تالت، والاخ التالت ده لسه حر وحاطط مكافأة على لونج في الدارك ويب. يمكن لونج دخل السجن عشان يستخبى من الشخص التالت اللي هيدور عليه، مين عارف. وده ممكن ياخدنا ان الفيلم يتعمل منه جزء تاني. وده كان فيلمنا النهاردة، ما تنساش اللايك والسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد. سلام.